بعد أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين. الصلاة والسلام على سيد المرسلين محمد بن عبد الله صلى الله تعالى عليه وسلم وأفضل خلق الله عز وجل وعلى آله وأصحابه وذريته ومن والاهم بإحسان إلى يوم الدين. وبعد، أحييكم بتحية الإسلام. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. baadiŋolu wa mbe na kontondiro be kereker la da fota migrasi karantaba binco bema lata awa migrasi karantaba la fokatabula awa situ kotemul la sautu sunna fananna binco be rawdatal majalis fananna binco be awa wato la sutiya kammala mbadiŋolu kontrotu janfanola baake awa kaskembe sunnakato wato la bayindi kanten militi muwandiranle dembulu samin min sunnakato temu donc oto mbadiŋolu dari ŋanin lahidota kunu kadi mbe nala tentenna kadu sunkaro la masala to do kono na demandin fon min to sunkaro jamu to wato ko battande tentenna kabri nambandi aya fuloninna minde suwatu bakra kono midi diyamuta awa sunkaro kenyala kabri nambandi wa aya fulo fasarola battande tentenna ka sunkaro awa masalatu min de sunkaro kono na masalatu folo fo wala mu sunkaro sumu fango longoti wa mbotano na sunkaro min de masalatu folo kono nawlu fo wala mu awa arakan folo ani fulanjang awa arakan folo wala minti awa o fanan folo monati wala mu famutoti afulanja mu ngannewti wala mu sunkar wala arakan folo loti nadana boton tata mas'alatu awa fulanja kan o mas'alatu fulanja wala ye sunkar wala tarlaya fonni arkanu kono way aya fulanati arkanu kono sofi bakra kono natana wuteni beta wo aya fulore kono awa di lafsan de tentenna ka mas'alatu sabanjana awa mo fanan fole wolo mu aqsamu siyam sumulu deklari nyamin awa afolo mu sar ramadan sunkaru sumo awa ani sawmul kafara awa al kafaratu sumo wa sawmul nadar ani awa lahidu sumo tambita wala fanannale darsol min tambita awa na masalatu nani jam wala damuta kadi ndafta nde tentenna awa o masalatu nani jam la kono bi watindinga bembulu memmu militimo hakkoti ndafta mbawo kala wala kono insha Allah samin fana lasun kat wato be sila jam
وبعدين سنكروا لمسألة أنان جمو ولمو أو سنكروا لفسمانتياتي أنين على فسمانتياتي أبو على شريان كانتيا كونو أو أنين مو ملياسو ولفنا الله فسمانتيا بنيامين كوني إنكم بتالا نيامين درسوني كمبيتا أقول منتي سنكروا على فسمانتيا بعدين عن أبي هريرة رضي الله عنه نمتتا حديث نمتتا أبي هريرة ما على النبي أبي هريرة مما عن النبي صلى الله تعالى عليه وسلم أكوكاي حديث نمتتا كلا محمد ما نموني تيسودي نكونش محمد مما قال أكو من كان ليلة القدر إيمانا واحتسابا غفر الله له ما تقدم من ذنبه ومن صام رمضان إيمانا واحتسابا غفر له ما تقدم من ذنبه نسي حديث كان أبي هريرة وكايني حديث متكلا محمد صلى الله تعالى عليه وسلم أقول من كان ليلة القدر إيمانا واحتسابا مومو ليلة القدر لو لمنيان فانكروسو كان غفر له ما تقدم من ذنبه أكو إلى كو على سكفرو كي من كم بتكتمتو إلى جنبول قنه ومن صام رمضان إيمانا واحتسابا غفر له ما تقدم من ذنبه أكون من مؤمن فمن يسنكروسو لمنيان فانكروسو كان فانكروسو ودو نولو فلو أو سنفول ينكا كروسي لنيامنا سنكروكم غفر له أو ما تقدم من ذنبه على سكفر كيتي يمي كندن إجنبوكم وعنه أيضا ينمتا أتي أبي هريرة كلمة مقتك رضي الله عنه أن النبي صلى الله تعالى عليه وسلم أكو وأين متكلا محمد ما نيموني كيسو دي نبي مؤمن ما قال كوكيلا كو الصلوات الخمس أكو الصلوات لولو والجمعة إلى جمعة صلوات لولو لكيمو أني جمعة كابو جمعة كتا جمعة ورمضان إلى رمضان كابو سنكرو كونو كتا سنكرو كوتين أو مغفورات لما بينهن على كلا صلى الله عليه وسلم أقول جني بكفر لدول كونو ولكيمو سلواتي جني بكفروا بيجي كابو جمعة كتا جمعة جني بكفروا بيجي كابو سنكرو لكتا سنكري أقول جني بكفروا بيجي والكيمو إذا اجتنبت الكبائر نمومي يفنجن فلي جني بكوبال بارولا ماري سنين لونكو كافكو إلا سلوات من سلوات دوتيمو على كلمتي أي جنبول كفر من تنبتا كبوت مكتاج مكنا على كلمتي أي جنبول كفر من تنبتا أو كبوت سنكري كتا سنكري على كلمتي أي جنبول كفر يمن تنبين هذا بعد ما ورد في فضل صيام شهر رمضان من الكسمنتيا دودي كسمنتيا من ناتا سنكروا سمتو وفضائله أنال كسمنتيا كثيرة من السيار أو مسألة نانين جامو على حكمة فلان جامو أو ولم السنكروا لا أو سريا كانكياتي كومي نتنبكال نيامين نبادين الله تعالى سبحانه وتعالى منصور من بكلم كيارين أبي كرتارين شرح الله سبحانه الصوم
sun karo allahu taala subhanahu wa taala ay sun sariyan kankeya li hukmi awa adidatin hukmola kitolla min ya lonko ibe calculerin wa fawaidun awa anin munafa'lu anin fa'idatu bi kasira min ya lonko ibe siyari fa min dhalika awa wo kismanteya do kono akilim munin tazkiyatu nafs awa ikeniyo seniyandi وتطهيرها أنك إني يكون أو تنبتني بلالي بعد مدو درس من تنبتا bari hanin bi awa muruta kan sun karo alakisimantiya lumuwati isini yo seniyandi ya seniyandi set ka bondi dunibi ko bema sun karo leo wono ibnu adaba dingo awa anin fanan aka setana kabori har madun yelo bod sido min kan ako sukile sun karo le ko sukki setana yi awa mbadin sun karo kono kana alifisatu de trio de lafta bennas naf tempo discoble awa mbadin sun karo sumo تجديد في الدنيا وشهواتها والترغيب في الآخرة ونعيمها سنكر سول سنو حرمدنو سندمو كلو كيان كدنيا دنيا من مه كان كابن الدنيا من كان أنين دنيا من نيبيا كو أتسالو لمياندي سالو نبي الكيامة من كان أنين الكيامة نيمو أكرمني بالغفران الصوم أتبنى سول سنينك يبحث على الأكل سو كان يندل فننك أو هنولا على المساكين مسكين لكم والشعور بآلامهم أنين مسكين لنفكار الله baka amida dinomi iba kono fukari ya kono ani miskine ya kono لأن الصائم فسك سنة يذوق ألم الجوع كونكو جنو سنة بيل كاو ونني إكتا مسكينة تبا إكتا بنا تبا إكتا منسكي تبا إكتا دوبا تبا سمو كونكو لدنو والعطش أنين من دو بيل كانين كانو donc atalanti sunna liyen lo kafu ko yarafan miskino bidanin tora sintale kono kabrin kilo sibokaye boy ite jomor sotle min do mala fani ya dani ila ghairi dhalika fakata bula wonyon ni tanolu la min al hikami al baligha awa hikmatu da min de den nasirin wal fawaid al adida ani faidol min de awa jake yari kamin tambitala nyamin faidol min ya lonko de siyari tambitala nyamin na sun kami awa mona fawdi ibn adabadi wala mbadi مسألة الخامسة أو مسألة لورن جون سلين شروط وجوب الصيام رمضان سمولا سنقروا سمولا واجبو وشرطولو أو مبنالا ولي أو فلا هني آياتنا موتن بأسران تاباكم ممن شرطولو بارك سيا كان كنيو حسلو بلاندي wala mun nañu dino la baluran dino ni baluran awa ni gadino mu kaji bon wato wati na min long
awa be min lon fasaya kan kanyo hakilo bulandala wala mu na dino ni gadino mu wala ma dibondiram awa mas'alatu folo يجب صيام رمضان على من توافرت فيه الشروط التالية تنكر الواجب على مولكا عندنا السبت من الفلتين والبدع من لكوب أقول منتي الإسلام والمسلميات فلا يجب ولا يصح الصيام تنكر أكو واجب على ake sahala min al-kafir kafiro mafirin badin kafiro sumuta sahala kafiro mamumeke لأن الصيام كاتون سنكرو من منينتي إبادة على البطولم والإبادة بطول لا تصح من الكافر ومن وتسهل كافر مفرين بعدين أو ومن المسلميات فإذا أسلم من كافر وناتنا مسلمي أسلم تنكروا فلنتي أواجب ياكاما أمين بطو تو بيكا فونيوما بل يلا ناس ننكاد نمو من دون تدين وكونو دي كونو دي تنكروا تلسيلك نمانيها مو من دون تدين وكونو دي بعدين يلا تلسيو من تنبتا ننتا يوجو لبا الجواب هنا لا يلزم بقضاء ما فات أكي واجب يلا كان كاي جورو كي سملا من ياك دام مومو نيدون تدينو كم دي سنكرو سوى من تجيبو لسنة يا سنكنا إذا تنسبو براجو wala be parlete ite mari fon ifelanti fundita ila ifundita ni godo kono comme ni wuru tabile comme ni mari bama yesiko bile badi ndu awa na tenten comme wato la sutiya kamala e ponsi jamfano domandin suru sappo ni min fadaten ponsi wolu banno inshallah sanin wato be banno awa anin muslimiya botaje albulugh mukallafiya fala yajibu as-siyama ala man lam yablugh hadd التكليف لقوله صلى الله تعالى عليه وسلم أو سنكر وتواجبي يالا دندن وكان دندن ميالون كو أسيو من فتا بالي غياما أمان كمكلفوتي إلى لا بانكو سابلة رفع القلم عن الثلاثة أكو كلاوتا مو سبقان أي على تنكندروتو أي دندن توفنون أو فذكر منهم الصبي حتى يحتلم أكو أو كلاوتا مو سبقان أي دندن فنون ولكنه بل يصح الصيام من غير بلوغ تونسي أو سهالي موكان ميالونكو من غير بالغ ميالونكو أمانك بالغوتي لو سام ناسنتا فإذا كان مميزا ناسي كيف تنبوري كينو وينبغي أو لولي من واجبيات على وليومه من أنام أباباتي أن يأمره كوكا يا مري بالصيام سملة ليأتاده من كمل فو أسي أكرندي أكاكرني أو سملة ويألفه أسال لندي كادل لندي سملة أسرانجا ولمو الأكل حكيلو ويك حكيماتي ولا يجب الصيام على الجنون
على المجنون سنة دخل نياماتوما موميكي لقوله صلى الله تعالى عليه وسلم إلى لكم بانتو سابلة رفع القلم عن الثلاثة أكو كلاويتا أو مسبقا فذكر منهم المجنون حتى يفيقوا حنفو أي كنديا أو أنا نجاو الصحة ولا مكنديا جاتو لكنديا فمن كان مريضا نمو ميا لونكو إيمان كنديا اسم لونكو كافوكو إتمان ترى سنكرو لا واجب شرطو لكونا ite botale sartoli kono sunkaro la wajibi ya misilimo kan badingulu faman kana maridan la yatiqu asiyama miyalon ko abe kurandi ate sunkaro nola lam yajibu alayhi sunkaro no wajibi ya wa insama sahha siyama bari min ayatrafana asnadana sun akuranto على سون صحابة رمى واجب يامد لقوله على الدال وكمله سبحانه وتعالى من سو من بسنيار أبقى كيال ومن كان مريضا أو على سفر فعدة من أيام أخرى بعدين ولكن كان بك درس من الله نكن من ديتلو من فنون أو إماجه mbe suruto min fokan be tambi kasla kilin wala kan arkan ayo min fo anin din kamuru ata arkan ayo min kilin likan arkano ko ومن كان مريضا مما من بكوران أو على سفر فيبتام والقناة فعدة من أيام أخرى بكلا أو شنو بكلا لون قتل نتي نمروتا كبتاموتو وبين كليات كبكوران قناة فإن زال المرض من كورونا لنا ولي وجب عليه شنو واجبياته إمارنا عليه القضاء نمتلي يسمو جوفنا من كم بكنا ما أفطره يمني من الأيام دون أو علول جهو ولمو الإقامة ولمو اتماري بي إلى كيو سبتو جنكراتو إبدامين فلا يجب الصوم أو سوت دكلا على المسافر كاملا كان فرين ثم من دك أما واجبية كاملا كان فرين بعدين أو لقوله تعالى قالوا من كمله ومن كان مريدا أو على سفر من مؤمن بكوران بن وبيبكى مسلوكا فعدة من أيام أخرى ولا لون بكلا إلى جلد بكلا لون قتلنتي سنكروا كولا من دسرة بكرة كنو aya fuloni be sabti fuloni be sabto awa kendea awa anin awa sabato wulbe bata suratu bakara lakono mbadin walau sama almusafir min kamala fanan sunta sahha siyamahu وفنن نسم صدنت الصحابة ويجب عليه القضاء برجورو باملدي ما أفطره في سفره أي من على كامو كنا أو سرتو ورنجاو الغلل من الحيض والنفاس أو سرتو ورنجاو ولمو باي مسلا أو سرتوتي ممو ilisikankeoti anin min be wulu yelo kon miya lonko ayala hilisoje anin miya lonko ay dum soto sai awa abe wulu yelo kono badinu la yajibu alayhi ma siyam in karo man wajibiya ni mufloma bal yuhrimu alayhima إنكروا حرام ياتي من مفلومة
إطلاقا لقوله صلى الله تعالى عليه وسلم أليس إذا حاضت لم تصلي ولم تصم فذلك من نقصان دينها. Jadi nulu ni sarion kidon benala mulla ni kanne inshallah awa hili sitoni awa wulu yelo la kito mbetela ni kanne inshallah sini awa nademmo ko sallallahu ta'ala alayhi wa sallam ni ngilisoye momo nibe yiliso kono ite salla kilim nibe awa wulu yelo kono salo mandake te skide yelo le kono awa sumo fanan hakaza wabonya ite sunna يتسلى دامنا ست سمو ويولي من بهيري سوكونو أتسلى ستاسس أتسلى ستو أتسلى نموفو لكيتو دتين باري إن شاء الله ندنالا مناني أو سنن دوماندين بإذن الله سبحانه وتعالى ويجب القضاء عليهما bari joro be wajibi yala inflo male li qawli aisha awa tirala non wala banko sabula radiyallahu anha ala nimo anala kisobe na aisha mimma awa ala hadithu min kono ay nimfo قال صلى الله عليه وسلم كان يصيبنا ذلك أقوم كتا وكان سطولي قوم يجلسوا وكان سطولي ونؤمر بقضاء الصوم من كيامر كسوجو ولا نؤمر بقضاء الصلاة من كيامر كوكسالوجو Aisha ko ako atibalu kono ne mun nabi mu la dimbayati ay min dindim mata ako ay wato min de ke sila Muhammad sallallahu ta'ala alayhi wa sallama ni abe yiriso kono sila bukaya mari awa nin akul nin akoko awa nin bota yiliso kono ngambandi ila kan yamari sumu jole la bari abokan yamari konna salo jo to mbadi nulu bari musolu amin din musolu sinin long amin na dimbaya lu sinin long kafoko nin albe yiliso kono naliye bandi alta albin ta seniya kono salwato min tan bitalu kunna ala ko kwayam fata alma salwato walla bari ala ya tollesa salwato salomi ya lonko ndoli kewlu min annaka sitan kunna na kobe dunta problème o kodo bari ala felenti tili woro kari wo kari asitili lulu tili woro diatuluma aldi alla free of charge alnalumans altisalla wo kono adum altajudo do la fana to badi musolu aluslam alanya ali alatem to ala ayalu sominna kari wo kari ay tili woro bulayte ko kana wo salwati kilin salati adum inin telko min be salla misyobe inin be kanyan ta barajola dino barajola aisala hadiso ni kammala nasira hadiso ni kammala ako iketa ikahiliso yiliso ke muta awa ila
ake ya mari koye sun jo bari abuke ya mari salo jo kadi ngulu ni ma salo jo o manke nyindi kafo ko koy manyen na sun jo la de sun karo o ken waytare alhalatu min sun karo banta ni ma sunno min sun karo banta nyankale sun karo biyojo mbadi ngulu namira bedanna awa e janne bi mas'alatu lulun jang kono sun karo la mas'alatu lu kono awa bedanna janne bi inshallah fo awa sini nin alayen so si jambani geta kende ala ndenala duwa kala na sanin be sumutela بعد أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم ملك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين اللهم إنك عفو تحب العفو فاعف عنا اللهم إنا نسألك بأسمائك الحسنى وصفاتك العلى أن تجعل القرآن العظيم ربيع قلوبنا وشفاء صدورنا وجلاء أحزاننا وذهاب همومنا وغمومنا برحمتك يا أرحم الراحمين ويا رب العالمين اللهم ارحمنا بالقرآن العظيم وأجله لنا إماما ونورا وهدى برحمتك يا أرحم الراحمين ويا رب العالمين اللهم ذكرنا منه ما نسينا وعلمنا منه ما جهلنا وأرزقنا تلاوته على طاعتك آناء الليل وأطراف النهار برحمتك يا أرحم الراحمين ويا رب العالمين اللهم اجعل مستمعنا هذا مستمعا مرحوما واجعل تفرقنا بعده تفرقا معصوما ولا تجعل فينا ولا منا ولا معنا سكيا ولا محروما برحمتك يا أرحم الراحمين ويا رب العالمين اللهم اجعل مستمعا نبراس كرنتابا مستمعا مرحوما واجعل تفرقنا بعده تفرقا معصوما ولا تجعل فينا ولا منا ولا معنا شكيا ولا محروما برحمتك يا أرحم الراحمين ويا رب العالمين اللهم فاغفر لموتانا وارحم لموتانا واعفو عنهم وأدخلهم جنتك جنة النعيم وسكنهم بجوار سيدنا محمد بن عبد الله صلى الله تعالى عليه وسلم في جنانك الفردوس مع أبي بكر وعمر وعثمان وعلي وجميع أصحاب الرسول غر الميامين أو غر المحجلين بمنك وجودك وكرمك يا أكرم الأكرمين يا رب العالمين اللهم عيد علينا شهر رمضان عواما عديدة وأزمنة مديدة برحمتك يا أرحم الراحمين يا رب العالمين اللهم نعوذ بك من مصيبة كورونا فيروس اللهم نعوذ بك من مرض كورونا فيروس اللهم نعوذ بك من عذاب مرض كورونا فيروس برحمتك يا أرحم الراحمين يا رب العالمين اللهم نسألك أن تشفي من أصيب بمرض كورونا فيروس من المسلمين والكافرين في كل مكان وزمان برحمتك يا أرحم الراحمين ويا رب العالمين إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم سبحانك رب العزة أما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. الفاتحة. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد
وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين. أخوكم في الله شيخ سالم جابي بواشنطن. شكرا يا ربي شكرا، هديت قلبي شكرا، نورت دربي شكرا، شكرا يا رب. أنا بصلاتي أسلم وبالسعادة أنعم، أفخر بأني مسلم. شكرا يا رب، يا خالق الأكوان، يا رب يا رحمن، أكرمني بالغفران. شكرا يا رب، شكرا يا رب، يا خالق الأكوان، يا رب يا رحمن، أكرمني بالغفران. شكرا يا رب، شكرا يا ربي شكرا، هديت قلبي شكرا، نورت دربي شكرا، شكرا يا رب. JabaraMood.com. شكرا يا ربي شكرا، هديت قلبي شكرا، نورت دربي شكرا، شكرا يا رب. نور يا ربي دربي، واستر يا ربي عيبي، واغفر يا ربي ذنبي دوما يا رب، دايم مدى الازمان. اكرمني بالايمان، واغفر لي يا منان دوما يا رب. شكرا يا رب، دايم مدى الازمان. اكرمني بالايمان، واغفر لي يا منان دوما يا رب. شكرا يا ربي شكرا، هديت قلبي شكرا، نورت دربي شكرا، شكرا يا رب.